بسم الله الرحمن الرحيم. ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له. سبحان الله ما شاء الله. سنة الله في الذين خلوا من قبل وكان أمر الله قدرا مقدورا. الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله. سبحان الله ما شاء الله. جميل. وكان أمر الله قدرا مقدورا. الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله. سبحان الله. ما هذا الجمال، ما هذا الجمال. الذين يبلغون رسالات الله الذين يبلغون رسالات الذين يبلغون رسالات
الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله وكفى بالله حسيبا ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله سبحان الله ما شاء الله زين ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما